السلام عليكم، صباح الخير حبيبات ديالي. كي صبحتوا؟ بخير خواتاتي العزيزات؟ كتعاودوا؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تفهموا والو كتشوفوا هادشي هذا. المهم غنبداكم هاد la vidéo هذا. بعدا اول حاجة كنبغي نشكركم على التعاليق ديالكم، الله يحفظكم ليا يا ربي، الله يحفظكم يا ربي، والله يعطيكم داكشي اللي كتمناو، داكشي اللي كنتمنى لكم والجنة ونعيمه يا ربي ان شاء الله، على الطيبة وعلى التعاليق ديالكم اللي شنقول لكم، الله يفرحكم. ايوا حبيبات ديالي، تستاهلوا نشارك معكم اي حاجة بسيطه، اي حاجة كما بغات تكون. كما شفتوا، اول حاجة دابا غادي ان شاء الله غادي نسافروا، مسافرين لطنجه ان شاء الله واحد 2 jours ولا 3 jours. المهم غادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله هذا ال vlog هذا. اول حاجة بغيت نبدا هي نشارك معكم هاد الكسيوه اللي خديتها البنات. هانتوما les détails ديالها، شفتوا الكميمات دايرة بحال لابسه شوميز من التحت، وهذا ال col هذا حتى هو فيها ال col في البيض، كتبان بحال لابسه شي شوميز من التحت. ها هي هابطة حتى لتحت، فيها هاد جوج فتيحات هادو، وها هي ماشي غليظه. شوفوا البنات، راه رقيقه ديال l'expo هادي. اول مرة غنشارك معكم هادشي هذا، ما عمري شاركته معكم. المهم قلت مادام حطيته كنت غنقاد وقلت نبدا معاهم la vidéo اول مره. المهم قلت غادي نشارك معكم. المهم la routine ديالي ديال الصباح، كنغسل وجهي. هذا كان شحال هادي دابا وانا كندير هاد la vitamine C. نبدا به، كتبداو la vitamine C ديالكم، يعطيكم شوية ديال النضاره. هذا كندير مرطب CeraVe. كندير هذا هو l'écran ديالي، راه كنبدلو. المهم هذا من الصيف بقيت كنديرو لان ديال les taches، Eucerin. صافي كندير هادو البنات، وهادو المكياج اللي غادي ندير نشاركو معكم حتى هو. من بعد ملي كندير هادو، كندير هاد ال fond de teint ديال هو سيروم البنات، ما كيجيش داك بحال مقبص لك في الوجه، كيجيش مقبص، فهمتوني البنات؟ هذا زوين، خذوا هذا، خديته من Essence، زوين. صافي هذا ما نقدرش نستغنى عليه. عرفتوا علاش؟ كنت كندير الاخرين كيقبصوا ليا وجهي، كنحس بوجهي بحال مقبص، كيبان وجهك خايب. هذا كيبان بحال ما دايرة والو، وكينقي لك البشرة ديالك بواحد الطريقة بسيطة وخفيفه. هذا ال fard à joues عكيكر ديالي. المهم غادي ندير هاد la couleur هادي، فهمتوا البنات؟ بحال كتنورك هاد l'orange، كيجي زوين في الوجه. هذا لباس ديالي anti-cernes حتى هو الزوين ديال L'Oréal، والماسكارا ديال Essence حتى هي. المهم انا من عشاق هادو، ثمن بسيطة البنات وفعاله فعال. هاد la couleur هادي ديال waterproof، ما كتدلعش لك. كحل يلاه خديتو، كنت غادي ناخذ Bourjois غزال، كنصحني به هذا واحد. المهم كنعرف واحد مول المكياج، قال لي راه هذا اللي ولا دابا. بلاتي نحلو، بقيت عاقلة على السميه. هذا سميتو Rimmel. شفتوا البنات؟ Rimmel هذا نصحني به مول المكياج، قال لي راه هذا اللي ولات ياخذوا البنات، وخديتو غزال، كيكحل من داكشي. وصافي ندير بارفان، وهذه ريمه ديال ريمه، هادو لاستيكات ديال ريمه، هذا السويك ديال ريمه حتى هي. يلاه لبست حوايجها، هي عاد غادي نوريهم حتى شنو لبستي. هانتوما ريما، هذيك اللي شاركت معكم قويميجه. دابا دايرة هذه جويكطه على ود غادي نخرجوا دابا البرد. وصافي دابا غنلبس حويجاتي ونتلاقى معكم. يلا حبيبات ديالي. السلام عليكم البنات، كيفاش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ حنا شدينا الطريق، هيا لبيسه. المهم حتى باغا نوريها لكم ان شاء الله. جيت درت مع هاد الدريره هادي ذكرى. الله حبيبات ديالي، نتمنى زين بالغيطة زين بالغيطة والطبل والفرجة تكون زين الجبال. In 600 meters at the roundabout, take the first. العيلة مولاتي والبسي وتي يا لالا. ايوا هنا البنات جينا ارتاحينا، جينا درنا غير هذا يحيى، درنا سخنا له ال biberon. ايوا هانتوما ريما، يلا ريما، ريما، يلا يلا هبطي. قالت والو، بغيت نمشي لل parc نلعب. ايوا حنا جينا نسافروا، يلا بدينا، يلا ريم، يلا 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 حبيبه ديالي. عرفتوا الجو زوين، ما هو بارد، هي هبطات. الجو ما هو بارد ما هو سخون، جو زوين. وهذه الباحة استراحة خاويه، ما كاينش الناس بزاف. شوية غنشوفوا ال look ديال ريما. هاي هاي، نشوفوا الزاز. هانتوما هي لبسه ريما، هي ديك الشوميز اللي كنت شاركت معاكم، درت مع هاد la veste هادي ديال ديك اللبسه اللي كانت لابسه في عيد الميلاد، هذه ديال هاد la veste. غنشوف ال look اختي، هاي يلا الزاز بنتي، هاي هاي هاي. Happy. Happy، قالت لكم happy. Happy. انت دابا happy، happy دابا انت. يلا قولي bye bye، ديري bye bye غزال. Bye bye. قولها شكرا كتصيفطي لي التحيه. صيفطي لي التحية. يلا bye bye، يلا. Bye. Bye bye ريما. يلا تنكملوا الطريقة البنات، يلا حبيبات ديالي. بصورة بصورة. ريما بزاف بزاف، صافي ريم بغات وقتاش توصل ياك؟ اولي ريما، حنا قربنا. في البحر. قريبه هنا وصافي. واو على بلاصة س ا غ غي تورور ري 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 تاكو توتو هات القهاوي، مالك صحابني القهاوي، تا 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 تا. احنا وصلنا، احنا وصلنا يحيى. هذا البنات البيت اللي فيه deux lits هو هذا. هاتو l'appartement رائعة نقية كتشعل غزاله. هانتوما كاين هاد المراية هنايا، ها الباب ها هو، بلاكار ها هو، زوينه، عرفتي غزاله، حمقتني، واحد style فيها فن. هنا يمكن دايرة des coffrets، ها هما هادو، انا عاد كنكتشف معاكم. صافي يمكن كاين هنا غير هذا حيت حاطين هنا les coffrets، وهادو اللي بغاو يستفدوا الحويجات ديالو. هانتوما اوف تبارك الله، الدار البنات فيها واحد الهدوء، واحد ال calme، غزاله. حتى هذا شوفوا les couleurs اللي دايرة بهم، هذا غزال غزال، حمقني. عرفتوا البيج راقي، واخا هذا راه في ال gris، هذا في le gris كيبان لكم، هذا gris وهذا في البيج، ولكن واخا مشى مع حسب حيت دايرة هادو في ال marron غزالي. وهنا حاطه لك كتحط الفوطات، كاينين جوج فوطات اللي بغا يدوش ها هما. والرؤية هانتوما تشوفوا الرؤية، كتشوف ما عرفتش شنو هذا اوتيل، ها الرؤية ديالها. كنظن راه هاد حيت عندها deux faces، دخلنا من جهة البحر، دابا نوريكم منين نخرج. كاين يمكن كطل تما وكطل هنا. دابا هاد السيدة اللي حاطه هاد الدار ديالها الكرا، هي كطل على هاد البلاصة هادي، راه كاين نديو حتى ب1000 درهم، هادي دايرة لها 500 درهم يمكن في هاد الفترة هادي، حيت اما في الصيف 100% غتكون غاليه. غزاله غزاله، حمقاتني. انا نكمل لكم البنات الجوله. وهذه انا فرحانة اختكم، حقيقة الدار حمقاتني. نتمنى تقولوا لي في التعليق كي جاتكم، خطيرة رائعه. المهم الدار هي السفر هو الدار. لقيتو الدار نقيقيه كترتاحوا، ما لقيتوش الدار نقيقيه راه ما كيعجبكمش الحال. كما شفتوا شنو طرا ليا في مارتيل الا عقلتو. المهم اللي ما شافهمش يشوف، رجع الفيديوهات ديال مارتيل ديال العام اللي فات ويشوف. يلا حبيبات ديالي نوريكم الدار. حمام، عرفتوا ريحه جافيل وريحه النقا، يا سلام. شوف الضو، ها هو الضو، ها هما les toilettes، عزكم الله. حاطه لكم حتى ال séchoir، ال séchoir لا بغيتو تنشفوا. شوف تبارك الله، شوف الدنيا كتشعل كتشعل. نتوما شفتوا، شوفوا حاطه حتى هادو ديال، ماشي bain douche، هادو بنات شامبو، وهذا bain douche شونتيوات، وهذا صابون، وهذا الدوش ها هو. شو الدوش ها هو، هاد الدوش حاطه لكم الصنيدله. شوفوا تبارك الله شحال متوله، حتى الصنيدله حطها لكم باش تدوشوا. والله الا غزاله الدار هنا. المهم راكم شوفوا شوفوا تبارك الله كتشعل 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 ما شاء الله. ها ال chambre هذاك الاخر حداها، شفتوا. نوريكم هنا الصالون، تنحيدو الصالون هو هذا، وهنايا هذا ال cuisine américaine كما شفتوا دايرها بالعود، والصالون ها هو هو هذا. تنحيدو يحيى. شوف تبارك الله هذه الصباغه هذه ما عرفتش ماشي الخيمه، هذه غزاله فنه. شوفوا كي دايرة كتحمق. ها نتوما، المهم دايرها راقية ما شاء الله عليها، غزاله. وهذه plante دايرها هنايا. شو البنات، دايرة هاد الطابله هنايا، تنخويها ونوريها لكم. شفتوها هي جي هنايا. المهم حنا جينا دغيا رونا، هاد حنا درورنا. ديري لكم salle à manger هنا، ال télé هنايا، ودايره هادي حتى هي ديال ال meuble télé، تيحمق عندها هادشي. شوفوا هنايا المرايه، بلاكار حتى هو دايرة دايرة فيه هادشي ديال ال ménage مزيان. ها نتوما مستغله المساحه، شوف دايرة كلشي هنا باش nettoyage. المصلوح ها هو، المصلوح كاين هنايا، راقية حتى l'appartement راقيه. دايرة لكم ال diffuseur هنايا، cuisine ها هي والشاره. شو هنايا، ها هي الشوره كتحمق بالعود، جات غزاله فنه فنه. والرؤية اللي وريتكم راه من الكوزينة ومن كلشي. ها les placards، الميعنات، هانتوما شفتوا حاطه لكم les tasses، شفتوا تيولا قلت لكم تيولا، زليفات، براد، كويسات ديال الماء ما شاء الله عليها، بلاطو، شبيكه، نشاره، شنو نشاره باش نشرب، la machine à laver، panini، les torchons، حتى les torchons فقراهم ما شاء الله عليها. شو البانيني هادو بغيتو ديروا العطريه، هذا ديال الصباح ديال الفطور. هانتوما هنايا شوفوا العرقات كلشي هنايا ما شاء الله عليها، كلشي متسول، كلشي داير عليه. دايرة واحد شي داكشي اللي يحتاج شي واحد شي حاجة هكذا يطيب ولا. ها هي ال Moulinex هي، ولا الخلاط الكهربائي، البريمه، المقيلات، اللي بغى يطيب كلشي دايرة زوينة تبارك الله الدار. هنا دايرة البوطه، هنا هذا فران ولا micro-ondes؟ هذا micro-ondes، micro-ondes هذا ديال الماء حتى هو. حتى انا كنكتشف معاكم. ها نتوما الطبيصلات، الزاز الزاز اختي، كلشي دايرة تبارك الله. هو الفران، هاد شفتو هو الفران. هنا شنو كاين؟ هنا دايرة واحد الطاوه ما شاء الله عليها. ربما تنزرب البنات، غير سمحوا لي كون دوختكم. عاد حسيت هنا la poubelle عزكم الله. وهنا عرفت شنو دايرة هنا، داكشي ديال ال nettoyage، هي ديال البوطه وداكشي كلشي حاطه هنا تبارك الله عليها. هنا باش كتغسلي المعدات، cuisinière، الثلاجة ها هي حتى هي. شوفي دايراها مع البلاكا. شوف الطابله شحال غزال، كلشي غزال. هذا chambre à coucher حتى هو، شوف غزال حتى هو. شوف la poubelle اللي حاطه لكم داكشي تبارك الله، حاطه glace وبتول راقية. عندها نفس ال rideau اللي دايرة لهيها دايرة هنا، دايرة واحد الطابلو هنا ما شاء الله غزال عندها. شوف ال couvre-lit غزال. هذا دايرة هذا الفيوز هنايا، والرؤيه، نفس الرؤية اللي كاينه لهي كاينه هنا. ها هي مرتاحة مرتاحة مرتاحه. ايوا نتمنى يكون عجبكم ال vlog ديال اليوم. مازال نكملوا ان شاء الله، لا خرجنا نكملوا هاد النهار معكم. يلا وصلنا، شاركت معكم هادشي هذا. هذا واحد اخر دايرة هنايا. بالنسبة للمراة اللي بغات تحط داكشي ديالها، تبارك الله عليها، دايرة هنا فوطه وصافي. كما كتشوفوا الدنيا نقيه. وهذا هانتوما راه كله مرايه، حاطين مخده، حاطين هذا ال drap يزير. هانتوما راه حاطين المانطات. شفتوا، صورت معكم. اللي هي راهي salle à manger والحمام هنا، واللي هي الصالون. ما شاء الله الدار فروجيه، كتقولي نبقى فيها، زوينه. ايوا يلا البنات نشوفوا شنو نكملوا ان شاء الله هذا النهار اللي خرجنا، نشاركوا معكم ان شاء الله. شفتوا البنات كتطلع على هنايا الجريده، يا سلام. شوفوا الشتيوه كطيح. وهذه شنو هي؟ ما عرفتش شنو هي، هذا شي اوتيل ولا appartement، والله ما عرفت. تندورو من الليل، ما عرفتش شنو هادي. البنات ها هي ال résidence، هي هادي نيوسون. هي كتخرجوا هو en face، تخرجوا مع البحر، البحر نيشان la côte. هو ماكدونالد en face معاه، معروف ماكدو هنايا. شوف مع الخرجه هو البحر، خرجوا نيشان، هي هادي ال résidence. تنقول لكم ان شاء الله منين كرينا، نقول لكم الثمن. هانتوما شوفوا من الليل، ها هي فوق، ها هي عالية ياك. هي المحطة. شو الا جيتو في هذا، في محطة القيطريات، جيتو في le train، هو هذا نيشان، غتجيو هنا. داكشي اللي تحت ممكن حار. شكرا. هذا سبرايت وكوكا. شنو هو كبير؟ يا بي. وهنا البنات جينا لكازاباراطا. المهم ما قديت نصور لكم، غنصور ما قديتش. المهم حنا جينا دابا، هاد ال vlog رانا كندوزو معاكم كيف ما هو. لا قدرت نصور غنصور. شوفي هنايا شوفوا فليلات، احسن نوكايه ديال طنجه. ديمي. فهمتيني. علاش؟ واو، شوفي هاد الجول هي كريم. هذا فيه الوريدات. 40 درهم. وريدات. شحال هادو؟ هذا 40 درهم. شحال هادو؟ 10. شوفي هذا تيحمقوا كاع الالوان فيه، فني. جمعت الشلف. زويونين. شحال داير؟ خدي هذاك la couleur ديال الزوين. هذا. في كاع les couleurs زوينين. والفلايل. ليلات هادو كبار. قالت لك حصوا ديك les barrettes. هادو شحال؟ 10 درهم. 23. هذا كربل. دابا شحال؟ شحال قال لي؟ هذا 40. 20. عجبك هذا؟ يلا خليه. فين هو درتي ال bracelet؟ هاو. هذا شحال الدور؟ كيفاش؟ والضو. 10 درهم. ماما. هذا انت 10. اختاري. اختاري اللي بغيتي انت ريمو. يلا ريم، حتى هذا زوينين هادو. Un petit peu les barrettes. شي بيناتي، شي لعيبات، شي. شنو شنو؟ شوف البندوني شحال زوينين هادو. كاين هذا. هانتوما ريما راه بغات كلشي بغات تري كلشي. هانتوما اللي كختارتها كتحطها هنا، ولكن راه بصح راه هادشي تيسطي تيسطي. هذا راه كذا بركه. زوين. كيحمقوا. كامل زوين. كلشي وماشي كامل. اللي عزلتوها 10 دراهم، هادو 25 درهم، هادو 25. فن. شوفوا البنات هادو زويقات، تصوروا داكشي تيحمق. ما كتقولي هادي لا هادي لا هادي، فنين كلشي غزال تبارك الله. ريما، شوفوا هاد القراصات شحال فنين. هذيك فراشة هادو 15. غزالين. الاخرى 10 اللي قد هذيك 10. شفنا هنايا غزالين، شوفوا الالوان. ما كاينش داكشي هذاك المرضية اكثر راه ما تمكنش بالخليل، ما عندناش الخليل 7. شوفوا هادو مرايا. 8 حمقوا. شوف هادو داكشي غزال. عاد دابا اسمع، دابا ديك. شوفوا هادو كي دايرة غزاله. الا كان هو السبب ديال الا درتي لها بحال هكا بحال غطير ياك. صافي ما كنتيش عادي انت. مزيون مزيونين داكشي بحال الشمع. كتجي لها كتقولي مزيون ديالو، كيحمقوا كلشي غزال تبارك قال لك دابا الله. لا كلشي بغيتي لا تيسطي. بغيتي تستافد مني. شوف شو هادو. يعني كاين. داك النوكا كي دايرة هادي ديال الزريعه، ديال l'acajou، البندق، ديال اللوز، كي دايرة. هادو اشكال وانواع. هادو شحال عافاك؟ شحال هادو؟ شحال هادو؟ 50 درهم اختي، 50 درهم. شحال فيه متر ونص؟ غالي 57 درهم. منين اشكال وانواع هنايا. كاينين هادو. هادو شحال؟ 50، 60، قلتي 50، 60. هادو ديال مدورين، انا بغيت طوال ياك عجباتك. ديري باي باي، عييتي. انا غير تريات، انا ما نقدرش. واو، باي ريما، باي. كيشهي، شوفوا غزالي. طنجة. واو واو، شوفوا السمية شحال فنة. وهادي شحال كتحمق، الرجيلات ديالها فنة غزالة فنة فنة. شوفوا هادو artificiel كي دايرين تا هما تيحمقوا. شنو؟ ال rose شحال غزالة. لا، artificiel. artificiel. ديال بلعاني، قالت كريم artificiel بالعاني. ديروا في الصاله، الصاله ما عندكمش فيها. هيا كي داير هذا في الزرع؟ شفتي الزواقه اللي بغيتي، راه الخير موجود فيهم، الثمن مزيان. هادو 160 درهم. غالي غالي. نشوفوا البنات les tableaux تيحمقوا، غالي. واو، شوف شوف هاد la couleur عندي في الصالون شحال فن، حمقني، غزالي. شوف غزالي. اللي خدينا نشاركوها معكم ان شاء الله. راه كريم شي ما بغات طابلو تيسطيو. هاد السنة هادي 650 درهم، هادو 120 وحيده. التريات هادو اللي ولاو دابا، هادو شحال دايرين هادو التريات؟ 800. 800، هادو 800. 220، اللي قدامها صغيرة 100. برافو عليا. هاد les produits ديال الشمال، اللي بغى شي حاجة ريما خليك حدايا مامي. خرجنا جينا عيانين، عرفتو؟ جيت انايا تكيت صافي، غير صليت العصر وتكيت، عرفتو؟ هادشي بعد تسخر، بغينا نشربو قهيوه، درت فركوس غير باش درت فركوس البنات، نحس بالاجواء ديال البيت باش ما تجينيش ديك القنطه. هاي كتدخلوا للدار، سبحان الله، كتحسوا بحال شي غير، المهم كتبغيو تحسوا بانكم بحال في الدار. المهم زوينة الدويره، زوينه. كما قلت لكم خرجنا نمشي نشعل الضو، الظلام. المهم الدار غزاله، واحد le charme فيها غزال. ها هي دابا هكذا في الليل، قلت لهم تشهيت غير نطيب الشهيوات فيها، قال لي انت وجه تماره. المهم البنات، الحقيقة ملي كتكون شي حاجة بحال هكذا، المهم كتشهى طيبوا شي حويجه زوينة ونتجمعوا. المهم حيت باغي نجلسوش بزاف، غير واحد 2 jours غادي نمشيو للشاون. عندنا غير اليوم، انت غير اليوم وغدا ان شاء الله، ونهار هذا غنمشيو للشاون. المهم الصالون قبيلة يمكن ما كانش بان ليكم، عرفتو؟ فيه واحد le tissu غزال، شوفوا اش كيبان لكم. عرفتي خادمه زعما في الحقيقة الدار غزاله، عندها فنه. اوه هانتوما كتشوفوا شو هذا تا هو كيجا هنايا، هذا غزال. هذا الطابلو حمقاتني انا، هذه حتى هي زوينه. شوفوا اش بان لكم، تبارك الله غزاله الدويره عندها. ايوا نتوما البنات، الا بغيتو ان شاء الله حتى نقول لكم منين راه خديناها، site par internet، راه كت réserver وكتخلصي، كتجي نيشان، كتاخدي numéro التليفون ديالها، هي كتبقى هي كتهضر معاك حتى كتوصلي لهنايا. وصافي مشات شيماء تجيب، مشاو يجيبوا، قلت لهم بغينا قهوه، راه كاين les capsules، مشاو يجيبوا الحليب واللي خاص. هنا جبت معايا هنايا الكحك، جبت ديك الكيكه ديال التمر. هنايا راه جبت قبيلة يمكن درت هنا الصاب، جبنا الصابلي، كنشربو غير قهيوه، نقاد هادشي في طبيصلات حيت تيعجبني داكشي متيول، نقادو قهيوه. هادو نشلل هادو البنات، نوجد داكشي ديال القهيوه، نبداو نشربو قهيوتنا ونشوفو لا خرجنا la côte. بغينا نخرجوا شوية la côte، نشربو قهيوه، نشربو قهيوه البنات، وان شاء الله نخرجوا la côte. نوجد القهيوه بيد ما تجي شيماء صافي ونمشيو. خصني نتسناها تجيب الحليب. صافي قلت نصور معكم هاد اللقطة هادي. شي مرة دارت الماكينة تصبر، شو غزاله الدويره، حمقاتني، عاودتها بزاف المرات. ايوا ها الاجواء الليليه، ها هي طنجه بالليل اختي، طنجه هي العاليه. شوفوا ال parking عامر. هذا يمكن اوتيل البنات، هذا ما هذا يمكن اوتيل، والله باقا ما عرفتش، تندور من لهيه ونقول لكم شنو هذا. حتى هو يمكن حتى هو résidence يمكن ولا اوتيل، هذا يكون اوتيل، غيكون اوتيل. هنا كاين les hôtels. ايوا غتكون في الصيف احسن من هكا، دابا راه كاين البرد في la côte. ها هي الكوزينة اختي. ايوا نتمنى البنات دوزتو معايا زوين هذا الفيديو هذا وهذا ال vlog. الا عجبكم قولوا لي راه زوين باش نكمل معكم ان شاء الله الفيديوهات الاخرين نصور لكم. المهم نشوف واش غادي ندير فيه فيديو واحد ولا جوج فيديوهات على حسب، باش ما يجيش طويل بزاف. هو دابا المهم ندخلوا اختي نوجدوا قهوتنا، وحنا اختي موانسين مع فركوس. شكون تيعجبو فركوس يخلي like. يلا وريما راه هي تي عيات. يلا حبيباتي ديالي نوجد قهيوه وانتم معايا. تبارك الله عليها في كل شيء. حاطه les capsules، حاطه le sucre، ها هو حاطه هذا سيدي عليه باش ديروا هنايا ال capsule، المعلقات باش تحركوا كلشي. تبارك الله مفكرة فيه، ان شاء الله عليها. Hop là. لكم فكرة في كلشي تبارك الله. شوفوا هذا حتى هادو ديال les sushis كتعرف تاكل بهم ريما. شوفوا les fourchettes، الموس، كلشي كلشي تبارك الله. الشطايه هادو باش نجرو، الموس، اي حاجة ما شاء الله كلشي. ياك زوين الدار. حاطه داكشي ديالها كامل، وفي الاخر قالت لك الا عجبك داكشي ديالو ناخذ 15. حتى نتوما خصكم ديروا 5 نجمات. كتساعدك ديري طويبله متيوله، كنشكروها من هذا المنبر. ما كرهناش نشعلوا هاد الشميعه ولكن محال باش تشعل. ما شاء الله عليها. ها القهيوه وجدات البنات، هي القهيوه وهي اختي ومع فركوس. قهوتنا مع الفركوس، نشربوا قهوتنا ونخرجوا la côte ان شاء الله. الزيت والزبده والعسل كيف العادة وكيفاش حاجة هي اخرى. انا غادي نقول لك الكلام، لاول مرة كنحس براسي انه مجوج بصراحة. انا باش كنت كتحس براسك مجوج؟ كبره كتسحب ليك، من بعد نقول لك الزين البرتغالي عزيز وغالي. الزين البرتغالي. نعم المينوت. ايوا اختي وحنا في الاجواء. لاله ريما الزين ديالي ويحيى الحبيب ديالي، ها هو ناعس لينا هنايا. ايوا نشربوا قهوتنا اختي ونمشيو ان شاء الله la côte نخرجوا شوية، وانتم معايا مونسيني حبيبات ديالي، كنحس بكم معايا، كنهز التليفون راكم بحال مسافرين معايا. حنا خارجين la côte، جلسنا ارتاحينا شوية ودابا غنمشيو la côte. ها هي قهوة كاينه حدانا. ايوا اختي ها هي la côte ما وريتكم قبيلة، هي بالليل، ها هي طنجه يا اختي، طنجه يا العالية، طنجه بالليل يا سلام. شو البنات، ها هو ماكدو، ها هي هنايا l'appartement شال résidence هي هادي، غير حنا كنطلو من الليل. يلا شنو هي ال résidence؟ اختي باقي ما شفتش انا la côte، كيحمقني البحر، اليوم غدا نهبط للبحر. Le cheval، mini cheval. ال résidence من البعيد شفتوها، voilà لينا اختي. هي غزاله في طنجه. انتم البنات انتم ما سافرتوش، ها البحر ها هو، شفتوا la côte، ها البحر، ها البحر. يا سلام، جلسه لهي حدا البحر. سي الشمال بدا كيحمقني قبل الحورة ديالو، عندهم واحد le charme يا اختي، ال charme عندهم خطير، كتحسوا براسكم مسافرين شي بلاصة زوينة. اي والله يرزقكم البنات يا ربي، ان شاء الله تجيو حتى نتوما وتسافروا وان شاء الله الله يعطيكم ما كتمناو يا ربي. ايوا كي جاكم هذا ال vlog ديال اليوم البنات؟ هانتوما خرجتوا معايا بحال الله العظيم، والله الا كنحس براسي بحال في مارتيل، عندهم نفس la côte نفس البحر. ريم راه وصلت لهنا وهي تقول لي ماما صابني في مارتيل، بحال مارتيل، والله الا بحال مارتيل. عرفتو بحال جالسين في مارتيل قبال. انتم اختي قبال قبال يا اختي في la côte ديال طنجه. هيا ريما نشوفوا le look ريما. ها ال look ديال ريما، ها هما دوك. بلاتي ريما، دوري دوري. ها الفليه اللي شرات. دابا نشارك معكم داكشي اللي خديت ليها. مع هادو في الصباح غندير. غنشوف الزهر. هاد ال pull البنات هذا اللي شاركت معكم اللي عقلتو، خداتو FC وايكيكي. ها هي دارت لينا الزهر. ها هي خاويه، راه ماشي عامره. نتوما شفتوا هي خاويه بحال عطله، غير بحال الناس ديال البلاد، الناس ديال طنجه هما اللي كاينين، قلال الناس ماشي بزاف. هما وجدوا مازال. يلا. ها اللي بغا راسك يتطور ما شاء الله. بنينة. ها اولي مستاهلة حاضرين الوليدات، كنتسناو الكبال يطيب، لكن الله على منظر. والله الا البنات بقانا هنا حتى 2 الليل، شي ما مشاش منا العيا. عرفتي العيا مشى، كنا عيانين ما قدرناش نهبطوا، والله الا عيينا، ولكن عرفتي غير هبطنا عشنا هاد الاجواء الزوينة بزاف والله العظيم. راه هي البنات l'appartement شفتوها، راه هي هاد كيفين كاينين، غير حنا كنطلوا ليه ماشي هنا. ويلي الاجواء، يا سلام يا سلام البنات. راه هي l'appartement شفتوها، هي هاديك حنا كنطلوا ليها، وهذه اللي قلت لكم شنو هي باينة اوتيل، شفتوها خاوية، الدنيا غزاله، شفتوها ما شاء الله. شكرا. شفتوا الاجواء شحال زوينه، تنصور لكم ان شاء الله بالنهار. نتوما الامن كاع ما تخافوا، الامن تيدور. ايوا اختي البنات هانتوما معانا. شوفوا ريم الليل قالت لك ال parc عندك ناري، هاد صحاب les trottinettes. ها انا يخرج فريم، الله يحفظ يا ربي. يلا بغات تمشي، بغات تطلع لل parc. يلا فيما لقات شي parc خاصها تطلع ليه. يلا يلا اختي، شوفوا على منظر، شوف ما شاء الله وما كيبانش. يلا ريمو يلا، شوفوا على منظر، يا سلام. يلا ريمو يلا يلا، صفقوا على ريم. bye ريما. يلا يلا يلا، اولي هنشوف. يلا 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 يلا، قالها صعيبة. يلا اولي معليش. يلا حنا مازال كنتمشاو، شدينا الطريق ما سخيناش. la côte اختي غزاله، وهنايا هما كاينين les cafés، ولكن اليوم عيينا، ما كاين ما غنديروا لا كافي لا والو حتى الغدا ان شاء الله. راه هي l'appartement هيها، يعني راه تمشينا، قلنا حتى الغدا ان شاء الله نجيو نتقهواو هنايا شي قهوة في العشية هكذا ان شاء الله. وهنايا بعدا غيسالي اليوم ونكملوا ان شاء الله ال vlog حتى الغدا ان شاء الله، ونكملوا الفيديو. الا جا الفيديو طويل راه غادي نقسمو، ما جاش الفيديو طويل غادي ندير لكم كاع ال vlog، زعما دوزو معايا كاع هاد اليومين هادي كي دوزتو. يا سلام خافتو على الجو عاوتاني كيحمق. نتمنى تكونوا عشتوا معايا هاد اللحظات، سافرتوا معايا واخا ما خرجتوش، نتمنى يكون عجبكم بعدا هاد الخريجه اللي خرجتكم معايا. يا ربي تستاهلوا كل خير حبيبات ديالي، واخا تنكون خارجه كتونسوني، كنحس بانكم معايا. اختي راكي معايا حبيبه ديالي، معايا خواتاتي العزيزات كاملين، كنحس بكم حيت راكم في القلب. داك الكلمات راه قربوكم ليا، وما يمكنش الانسان يكتب لك داك التعليق وهو ما تيبغيكش، ما يمكنش. الله يحفظكم يا ربي. يلا نسالي معكم ال vlog اليوم هنا، ونشوفوا غدا واش تكملوا ان شاء الله. يلا تصبحوا على خير.